اليوم ان شاء الله غنشوفوا الجديد في عالم broderie. معنا la machine يومي deux têtes، tête broderie و tête 4 fils أو زواق المعلم. هاد la machine جاتنا بواحد la technologie جديدة اللي فيها des courroies de transmission ال X Y في الطول والعرض. donc ال volume ديال la machine راه تيبين بان la machine هذه راه normalement غتكون puissante اللي توصل 1000 RPM في ال tour ديالها. بالنسبة لل interface ديال la machine راه جات مغيرة على les versions اللي قدام. la machine العملية بالنسبة للناس اللي عندهم la production طالعه بزاف. donc تجي كما العادة tête broderie 12 لون زائد tête 4 fils زواق المعلم. كما قلنا ال interface ديال ال panneau ديالها جا différent اللي تيكونوا فيه déjà des variantes، des dessins intégrés، وتنعطيكم مع un clé USB بالنسبة للناس اللي بغاو يديروا du piquage. la machine راه جات ب moteur serveur، تيجي مع pack اللي عامر اللي déjà فيه boîte d'outils بالنسبة اللي تقدر تحتاج، و déjà كاين clé USB d'origine ديال la marque يومي اللي تقدر دير فيه des créations de piquage. ودابا ان شاء الله غنشوفوا la machine وهي خدامه. donc كما قلنا ال interface ديال la machine راه différent على ال version اللي قبل، تتعطينا ال dessin اللي ملونسين، les couleurs اللي غنخدموا، la vitesse، les détails كاملين. اما بالنسبة للمرمى ديالها راه تجي في واحد le champ ديال 120 على 60. والمزيد من الاستفسار يمكن تتواصلوا معنا. هاد la machine هادو les versions جداد ديال les machines يومي. دابا غنلونسيو la machine ان شاء الله. بين الحوايج اللي غنلاحظوا، بحال les versions تاعهم كانت stop و arrêt في ال même bouton، بسبب باش ايفيتيو المشكل كاين les débutants ما تعرفش يسيبري دار له هنا. هنايا la machine اللي درنا واحد ال cinématique ديالها تتكلم على الاناقة ديال la machine، فعالية ديالها.